نبداو على بركة الله. في نفس الطنجره نيت غادي نشرمل ونصاوب الدجاج. عندي كاس ديال الماء، غادي ندير 4 معلقة حتى نص معلقة ديال السمن، غندير شويه د البزار، غندير معلقه صغيره ديال الهريسه، واحد الحامضه مرقده بالقلب ديالها تكون صغيره ما تكونش كبيره، وغادي ندير الثومه قياس واحد 8 ديال الريوس ديال الثومه، 8 ديال الضريسات ديال الثومه حيت الدجاج كتير، معلقه كبيره ديال الخرقوم بلدي، معلقه كبيره ديال السكينجبير، ونص معلقه صغيره ديال البزار، ومعلقه صغيره عامره ديال القزبور اليابس، وزعفران شعره به باش كنبداو هو الاول. ومن طبيعه الحال كما قلت لكم السمن كندير هادشي كله غير مع الماء، وكنشد داك هنا ما درت لا قزبور لا معدنوس لا والو، اكتفيت بالقزبور اليابس وصافي باش كيجينا داك الدجاج حتى اللون ديالو كيجي زوين. هنا بغيتو ديروا الضامه ديال البنه ديال الزعفران ديروها، ولا بغيتو ديال الدجاج ديروها، اللي بغيتو ديروه. هنا شرملت كل شيء وخليته على جنب باش يتشرب مزيان. غندوزو للشرموله ديال اللحم. عندي نص خروف صغير، غادي ندير شويه ديال الماء، معلقه كبيره ديال الخرقوم البلدي، معلقه كبيره ديال القزبور اليابس والزعفران شعره، وديروا سكينجبير نص معلقه، ومن طبيعه الحال واحد راس المعلقه حتى نص معلقه صغيره ديال البزار. وما تنساوش السمن، واحد معلقه صغيره ديال السمن ما عامراش. صافي كناخذوا داك اللحم كنلبسوه كامل بديك العطريه مزيان مزيان. حنا اللحم ماشي ضروري نخليوه يتشرب في العطريه ولا شي حاجه، غنديروا له غير هكا وندوزو باش نطيبوه. هنا اللي بغى يزيد الثومه يزيدها، اللي ما بغاش ماشي مشكل، ولكن لازم الثومه غير ما تفوتوش 3 ضريسات ديال الثومه. انا غادي نطيب كل شيء على الفاخر. دابا عاد غادي ناخذ الدجاج، غنزيد عليه نص كاس ديال زيت المائده ونص كاس ديال زيت الزيتون، حيت عندي كما قلت لكم الدجاج كتير. هنا غير الفخاد ديال الدجاج حيدت ليهم الجلده وحمرتهم شرملتهم مزيان مزيان كما كتشوفوا. صافي زدت الزبده، سمحوا لي الزيت، زدت البصله مشلضه قياس بصله صغيره مشلضه، ما تكثروش البصله. اللحم غادي نزيد له هنا شويه ديال المسكه الحره، وغادي نزيد له قياس نص كاس ديال زيت المائده، وواحد 4 د المعالق كبار ديال الزبده. غندير الماء الكافي فاش يطيب ونغطيوه، وما تنساوش عويد ديال القرفه، وواحد الربيطه ديال القزبور ومعدنوس. هنايا الدجاج كنعاود نقلبو غير بشويه حتى كنعرف راه وصلوا الصهد كامل. وتا هو بغيتو ديروا واحد المعلقه ديال الزبده ديروها، كتعطي بنه زوينه. من بعد غادي نزيد ربيطه ديال القزبور ومعدنوس صافي، وغادي نغطيهم. كيشتو الدجاج ما درتش معاه الماء حيت طيب على الفاخر، ولكن اللحم ضروري الماء. هنا اللحم ديروا له حتى البلاستيك باش عاد يشد الطياب مزيان. غادي ندوز للشلاضه اللي غادي ندير. خديت القوق كنقطعو على هذا الشكل وكنقيه، كنقطع له داك الريوس فوقانيين تيكونوا يابسين، وتنحيد دوك الوريقات اللي تيكونوا صغيورين. هنا ما كنحيدلوش داك الشعر الوسطاني حتى كيطيب. كنديروا مع طريفات ديال الحامض وشويه د الملحه، وكنغطيه وكنخليه حتى كيطيب على خاطرو. كناخذ البطاطا كندير ليها شويه ديال ازير، شويه ديال الزعتر، وشويه ديال الزعتره، وزيت البلديه، وشويه ديال الثومه، ممكن نديروا شويه ديال السودانيه وشويه ديال الملحه. صافي ديروها في الفران. هنا صوبت 2 ديال لي رولي ديال سويس رولز، راه مشاركاهم معكم في القناه من قبل. هنا صوبت درت 8 ديال البيضات، ضربتهم مع 2 كيسان د العنبه ديال السكر حتى طلعوا مزيان والفاني، ومن بعد زدت عليهم 2 كيسان ديال العنبه ديال الفورس مغربلين، وخنيشه وحده ديال الخميره. صافي كنديرهم يطيبوا. من بعد ما كيطيبوا كنجبدهم من الفران. هنا عندي الشلاضه ديال البطاطا كنزيد عليها شويه ديال عندنا الفلفله وعندنا البصله الخضراء، وزيدوا نتوما اللي بغيتو، المهم كتجي زوينه. هنا عندي عاوتاني خيزو سلقته مع الجلبانه، ودرت لهم شويه ديال الخل والمليحه والبزار، وعمرت بهم القوق. ممكن ديروا غير المايونيز في هذا القوق كيجي زوين بلا ما ديروا كاع هاد الخضره. صافي هنايا كنت ساليت قديت كل شيء.
بقاو ليا غير دوك السويس رولز قديتهم غير باش نديكوريهم، كنت دايراهم في الثلاجه. راه تشوفوا بان لكم ظلام الحال. الدجاج طاب، اللحم ديالنا طاب. هاد الفيديو البنات راه كنت صراحه ما عوالش نحط لكم في اليوتيوب، لقيت راسي مصوره فيديو طويل، كنت عواله نحط غير في الانستغرام، وقلت اللهم نحطه في اليوتيوب يبقى بحال هكا. اللحم من بعد ما طاب راه ما درت لا بصله لا حتى حاجه البنات. شوفوا اللحم ديال هنا ماشي شي لحم الصراحه زوين، ماشي شي حاجه اللي كتبرد لك القلب، ماشي بحال اللحم ديال المغرب. الله كيفاش كيجي هذا اللحم هذا فاش كنصاوبوه في المغرب كيجي رائع. زدت له واحد المعلقه حتى جوج ديال العسل، وواحد 4 المعالق ديال الزبده، وخشيته في الفران مده ديال 20 دقيقه يتحمر. صافي هنا نهزوه نحطو في الطيفور. وديك المرقه اللي كتبقى ليا اش كندير؟ كناخذ منها شويه وكتزيدوا عليها واحد المعلقه ديال العسل صافي، وكتخليوها طبخ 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 حتى كتجمع وكتولي لكم على هذا الشكل. شوفوا البنات جربوا هذه الطريقه، راه كتجي بحال ديال شي داكشي كيديروا لي تريتور الكبار، وكتشوفوا داك اللحيمه كتذوب وديك المريقه معسله، وهكا كتجي رائعه بزاف بزاف، ما تشبعوش منها. وبالخصوص الا كان اللحم فيه الشحمه، هذا اللحم هذا ما فيه لا شحمه لا والو، الا كان اللحم مشحم كيجي رائع. وعسلت هنايا المشماش مع الشريحه، ودرت اللوز ولي طرونش ديال البرتقال ديال الليمون حتى هما، وزينتهم بهم. كيجي هذا الطبق جد جد رائع، من اروع ما كاين. وكنعسل حتى المشماش والشريحه في ديك اللحم ديال داك اسمحوا لي في المرقه ديال اللحم. بالنسبه للدجاج هنا البنات انا ما حمرتوش لا في الفران لا حتى شي حاجه، كنعري عليه الطنجره. هذيك الطنجره اللي درت الاولى جاتني غارقه وقلبته في هذه الطنجره هذه، كنعري عليه الطنجره وكنخليه غير بالهواء كيتحمر بلا ما ديري لا فران لا والو، كيجي اللون غزال بزاف. صافي كيطيب كيجي رائع. انتي بغيتي تحيدي انا داكشي علاش ما ديروش الماء من الاول، حيت غير الفخاد ديال الدجاج، ولكن كون كان الدجاج صاين كامل كنديروا الماء من طبيعه الحال فاش كيطيب لينا داك الدجاج مزيان مزيان. انا الطناجر الغارقين ما كيعجبونيش في الطياب، كتعجبني الطنجره مفطحه، ديك المريقه كطيب هكا واقفه على يدامها وكتجي من اروع ما كاين. صافي هي المريقه كي كتشوفوا. الا كاع انت كانت المرقه كثيره كتحيدي الدجاج وديريه في واحد اللاطه، وعلى ما تشحري ديك المريقه مزيان مزيان، ولا قبل ما يطيب الدجاج وبانت المرقه راه كثيره، عري وخلي الدجاج تما نيت. واحد الزيتونه طارت لديك الجهه المهم كندير زيتون هنايا مسلاله كيجي غزال معاه حتى هو. درتو في ديك شويه ديال المريقه، وكنديروا الحامض المصير مقطع رقيق كيجي زوين. كيشتو راه ما درتش قزبر ومعدنوس مقطعين نهائيا. وراه بلا ما نقول لكم كيفاش جا الدجاج، شوفوا راه هو ساهل ساهل باش يتصاوب، ماشي كومبليكي نهائيا. كيجي غزال. المزيودات هنايا شوفوا اللون ديال الدجاج ما حمرناش كما قلت لكم لا في الفران لا في والو، القوق هو معمر. وهنا درت واحد الروز بقطعات ديال اللحم. اش غادي نقول لكم، راه ما يمكنش ضه ضيافي. صاحبتي ياسمين راجلها من بنغلاديش، ضروري يكون طبق ديال الرز. وهنا درت واحد الطبق ما هو برياني ما هو مغربي ما هو مخلط، جا غزال بزاف بزاف بزاف، جا رائع. خصني هذا من الحوايج اللي خصني نشارك معاكم. وكيجي حار بنين بزاف. صافي قدمته في هاد الطويجنات بحال هكا ودرت عليه اللوز. كاينه ديال اللوز انا كتعجبني اختي ديك التقرميشه كتجي رائعه، وشويه ديال المعدنوس من الفوق الخضوره. وندوزو نحطو العشاء. الرولي ديال الدجاج البنات راه كاين في القناه. رولي ديال الدجاج ويلي السويس رولز ديال الكراميل وديال المون كاينين في القناه. وبالنسبه لهاد الاطباق راه ساهلين، انا شرحتهم لكم، بغيتوني حتى نعاودهم لكم ما كاينش المشكل. لم تتحط معايا الطبيله. هنا حطيت البطاطا في دوك الزليفات، ومن طبيعه الحال الخبيزه ديال الدار، والقوق كما شفتوا حطيته بحال هكا. كل واحد كياخذ. انا كنحمق على القوق وكنحمضوا القوق البنات قبل ما نحطوه، كنديروا حتى هو الخل والبزار والملحه باش كيجينا
بنين والزيت، اللي بغى يدير زويته بلديه واللي بغى يدير زويته عاديه بجوجهم كيجيو زوينين. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتعجبكم الطبيله ديال اليوم. كما قلت لكم ما كنتش عواله نحط هذا لا فيديو، ولكن لقيت راسي مطوله فيه وعندي بزاف ديال الفيديو، قلت علاش لا اللي ما نمونطيش ونحطو لكم. خليت لكم راحه الله فيديو قادم ان شاء الله. تهلاو ليا فراسكم، ما تنساوش لي كومونتير الزوينين او البارطاج او لي لايك، وتهلاو ليا فراسكم.